Hi guys، كيفكم؟ رجعت لكم بفيديو جديد من لعبة، okay، اسفة، طبعا من لعبة Granny الجزء الثاني. يلا نبدأ. Hello guys، طبعا هاي بنت خالتي هنا موجودة، okay، بس عادي، okay، آسفة طبعا، okay، هاي okay، آسفة طبعا، okay، بس قبل لا نبدأ لا تنسون تسوون ال like والاشتراك وتدقون الجرس، okay. يلا نروح. okay، طبعا قلنا بالفيديو السابق شلون نوقف Granny. okay، هسه لازم ندور على الشاكوش، ندور عن الشاكوش ونكسر باب مال سندرينا اقصد، اسفة. okay، متى القى الشاكوش؟ ودا ادور عليه بس ما دا القاه. وهاي بنت خالتي قاعدة تصور بصفي. اشتركوا بقناتي، ليش؟ خطية. okay، اسم قناتها سوسن منفوسة. okay، اشتركوا بقناتها، like. okay، آسفة طبعا عن المقدمة الطويلة. okay، يلا. Okay، طبعا خلينا نروح اسلم على Granny. السلام عليكم Granny، شلونك؟ شو اخبارك؟ صار لي هواي ما شافتك. Okay، طبعا، okay، يلا نروح نجمع، نجمع، ندور على اشياء. وشوفوا، خلينا نروح على هذا المكان اللي فتحنا بيه وخلينا الكتاب وفتحنا بيه، واللي حبستها Granny امها. شوفوا، كانت هنا، هذا المفتاح واقع من عندها، كانوا بيها داخلها مفتاح هذا مال spider، مال نفق spider اللي موجود بالصالة مال Granny. Okay، المهم يلا نروح. طبعا نروح، اول شي خلوني اروح للحديقة. Okay، okay، يلا. Okay، خلينا نسولف شوية. Okay، طبعا هاي قمر بس خالتي كلش وقحة، حتى قاعدة تضحك لكم، تدري بنفسها وقحة، حتى تصور هذا توكو بوكو. Okay، المهم خلينا ننسى هذا الموضوع. Okay، نروح، لازم نفتح، اكو في الباب ندور بيه، نجيب هاي فد شي نخليه على الباب. وشنو توكو بوكو. Okay، المهم خلينا ننسى هذا الموضوع. Okay، نروح، لازم نفتح، اكو في الباب ندور بيه، نجيب هاي فد شي نخليه على الباب. وشنو ونصعد فوق نلقى اكو عنكبوت ياكلنا. ايه والله. Okay، واذا تريدون اسوي لكم جزء ثاني.